ابيك تعطيهم كل واحد شكل يعني وش يشبه من السيارة. خلينا نبدا مع المشاري. مشاري بترول. بترول ليه؟ يعني انه كباير وصدمات كبار. صدمات كبار. وسعود؟ سعود شروكي. وابو خلده؟ ابو خلده سكويا. وانا؟ جيلي. وسليمان؟ سليمان اكسبديشن. وعبد الرحمن؟ عبد الرحمن باص ذا مخوض قصير. حق الخبز. ابو عيادة؟ ابو عيادة ابو عيادة قريدل. وش قريدل؟ قريدل اللي هذاك اللي يمسح. اللي يمسح الطريق. اول مرة اشوف مخطط يتحرك. هاي الخير. هذا متنقل. هاي الخير. وشو هذا؟ كوالا. مش كوالا استقامة. معلق بالشجر. هلا هلا، ايش عندك معلوم؟ تقول الشباب تحسسوا مني. اما انا اشوف الشباب ما تحسس ولا سليمان. اكسبediشن اكسبediشن حقين هذينكم يعني. وانت راسك تقول بيوك. لا والله. انا جيلي. اي جيلي. انا جيلي يا علي. وسكويا وين راح؟ هذا وجهي مصفط والمواقف. ايه. سكوي اسود. إيه، الموقف هنايا. هذه مصدومة رفارف من ورا. من هو؟ هو سكوي. عبد الرحمن ايش وقعك؟ والله العظيم. ايش رايكم تحسستوا؟ لا بس ودك الواحد يعني اي والله يثمن الحكي. انا ما انا وزعت كم احلى توزيع. وش احلى توزيع؟ والله انك من حكي ويقطع ويخسر. اي والله. وين الشروكي؟ الشغل كسر. اسمعي الحرارة 24 ساعة. واقع عن عمود الدبل. هاي الخير. تحسس مشاري. لا والله ما حد تحسس من خالته. لا. شوي يمه. ها؟ يمه. ها؟ هذه خالتكم اللي تجي تجربع عندها. تشنها. ايش تشنو خالتكم؟ لا.